السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في عدد جديد. sujet تاعنا اليوم la fac. في la fac هي البلاصة اللي نخيروا فيها spécialité تاع حياتنا كامل. juste مور ما ندو الباك وقبل ما نفرحوا به بزاف يجيو les inscriptions تاع la fac، هما فيهم تخمام وخدمه كبيرة بزاف وواعره بزاف. النهار تروح تشوف وين بعتوك. Hi, how are you? I'm coming here forgot my وين بعتوني؟ شحال ال numéro تاعك؟ 50 سنت. اصبر دقيقة. Yes. شريعة. What؟ الشريعة؟ واش نروح ندير انا لتم؟ كاين قالا؟ وشنو قالا؟ قالا حفلات، سهرات، surtout DJ. السلام عليك يا أخ العرب، لقد أقبلت إليك لكي أرى أي وجهة سأتبعها بإذن الله بعد حصولي على شهادة البكالوريوس. 33. تربية موسيقية. تربية موسيقية؟ تبا لك أيها الزنديق، تشجعوني على الانحلال الخلقي. اللعنة عليك، ثكلتك أمك، شلت يدك أيها الكافر، خسيت أيها العربيد. تالله لأضربنك ضربا مبرحا، تالله لأضربنك ضرب البعير. مور ما دخل la fac التم لي يبدا ال repos تاع الصح. راك تشوف يا خو، راه في المليح يا خو. اي قلت لك خبط لي، قلت لك خبط لي يا خو. السلام عليكم خو، ماليش نسقسيك. سلام خو، تفضل خويا تفضل. واش راهي احوال الدراسة هنا خو؟ لاباس خو والله الحمد لله يا خو. Bon حنا يقريونا انتيك شغل دايرين formation شابه يا خو. عندنا كل يوم صباح ال module تاعنا هاوليك تاع الصباح ها domaine واحد 3 سوايع ولا تسمى formation. شغل كي تخرج منا après زعما نقولوا 5 سنين و5 سنين قسمه تعاود après زعما 10 ans تخرج un expert. ماشي زعما. والحاجة المليحه هنا يا خويا c'est que يبازيو بزاف على ال pratique ماشي ال théorie. تسمى كي تخرج تخدم direct، وماشي في هاد ال domaine برك، يعني في كاع les domaines عندك domaine لاكوانش بزاف عفايس. والحمد لله يا خويا متهليين هنا. كاش نشاطات خو؟ Bien sûr حبيبي، روح الجهة اللي كانت جاية الحشيش راك تلقى شوية نشاطات ثقافية لهيك اخو. الله يدوم قسطوكم خو، يعطيكم الصحة. ستيفن سين سين سنة دقي، ستيفن سين سين سنة دقي، سنة سنة طن طن. السلام عليكم خويا. سلام صحيت خو. خويا معليش نسقسيك. نعم خويا. خو واش راكم ديروا هنا؟ Section ثقافة حنا خو. واش تقرا؟ نتقفوا حنا هنا خو، راك تشوف l'amphi منا الحشيش منا، انا نتقفوا حنا هنا. نجو هكذا مع الصباح ولا les instruments ولا وانا ديفلوبيو. Par exemple هذا mandole، منا تخرج لك ابابا ينوفا منا. وشغل هنا الحاجة المليحه هنا، اسمح لي خويا، الحاجة المليحه هنا عندنا حنا شغل يبازيو على ال pratique ماشي زعما ال théorie ولا، parce que كي تخرج plus tard تخرج تخدم direct. هنا هذه حاجة مليحة، هنا تجي تبراتيكي direct. في ال programme ماشي عندكم les modules maths physique génie civil؟ كاينين هذوك يا خو، بصح حنا هذوك نديروهم في la cour على 10:30 ولا كي نخرجوا هذوك 10 minutes ولا تما نفريو. وكاش programme صحيح ولا؟ كاينين bien sûr، كاين عندنا حنا les galas على راسهم خو، من فيفري حتى الصيف نهار كامل شو chaque jour كاين les galas. وشغل حنا نعرضوا les facs الاخرين نعرضوهم هنا، شغل ماشي نحسدوه ولا العلم حنا نوزعوه normal. و les examens كيفاش راكم ديروا؟ Les examens يا خو حنا اللي كي normal ندبروا راسنا. كيف مازالكم تحرزوا؟ الحروز تاعك قديم خلاص، هذوك حبسناهم حنا هذيك تاع الاوراق منا. دوكا شغل كاين tactique جديدة، c'est que شغل شوف تقعد في l'examen و chaque module واحد فينا يضحي يخرج يدي sujet لصحابنا تاع برا الجماعة منا يحلوا les sujets، حنا نكرفسوا الورق. ال prof كي يكون يجمع حنا ندخل الاخرين يدخل هذوك الجماعة يدخلوا ويحطوا الورق ونخرجوا و c'est bon. يعطيك الصحة اخويا. بارك الله فيك. صح. تهدي المشاهدين كاش مقطع ولا؟ Bien sûr bien sûr bien sûr. هذه الاخرانية كاع اللي هذه هي الاخرانية اللي درتها برك، لازمني نواضر باش ستيفن سين سين سندقي، ستيفن سين سين سندقي. السلام عليكم يا خو، واش راك دير؟ راني مع les préparations خو. العشية عندي 100 متر حواجز. 100 متر حواجز كيفاش هادي خو؟ 100 متر حواجز خو، العشية كي يجي الكوس هكذا ولا تعرف انا نقلع مورا، مع نقلع مورا نبدا نطبع في الغاشي. هذه هي شغل 100 متر حواجز خو. ومن بعد ça dépend شغل هادو ما شغل c'est نشاطات تاع sport هنا في la fac مدايرينهم لنا. ومن بعد كي تلحق الكوس ça dépend خو، capable زعما تروح من جهة الباب عندك ال rugby، mais راك تعرف انا حنا الصحة ما كاش يا خو. spécialité تاعي انا نقابل كاش طريقه مفتوحة ولا hop القفز بالزانه نجيبها لداخل direct خو، هكذا تحكم بلاصة ونقبض بلاصتي خويا. يا خويا الله يعاونك، بالتوفيق ان شاء الله. هاي صحيح هذه مانيش sûr منها، mais يقولوا بلي الاساتذة تاع la fac كي كوريجيو تصرا هكذا. بن احمد جبريل واش دار هذا؟ خلطها كاع يا انتخابات 10 ماي. ايوا 10 ماي تربح يا راجل، قريب l'anniversaire تاع الطفل le 3 ماي. والله ما عندك الزهر يا خويا. le 3 3 وهذا راه مخلطها كاع هذا يا خو، ما فهمت والو انا. zéro الله غالب، لو كان جات ال côté الاخر لو كان 20. بابا بابا دينا للبحر يا راجل، هذا هو ديني نقضي اليوم. يدي عندي خدمة بزاف انا. ها اصبري نولي العوايدي انا كيما بكري. bon لي فوق الطابله فوق la moyenne، واللي تحت الطابله تحت la moyenne direct. هاي كامل تحت la moyenne. هاي ويقول لك باللي النهار يردوا les notes تصرا هكذا. بن مالك معاد zéro. او ايت سعيد سفيان zéro. وش هذا؟ الباتول مريم 19. بن كوكيت اكرام 18. بن سعيد امين zéro. ايه الشيخ انا اسمني امينه ماشي امين. اسمح لي غلطت. 18. غول مهدي زو فاميلتك ال ministre يكون لي وليد عمي. عندك 18. روح راك ناجح ان شاء الله. الجامعة في l'Algérie ما بقاش بالحرمه تاعها، ولا اللي يجي يدخل. Je vous assure باللي ماشي غير الناس، mais même الحيوانات. اوه والله كبش هايل هذاك خو. اسلام اخو شحال عطاو في هذاك الكبش؟ شي البيع يا خو، ندخلهم la fac باش يرعاو برك. La fac رانا في la fac لهنا خو، واش دخلني هنا يا خو؟ على بيها من الصباح وانا نشوف الغاشي يلعبوا في ال domaine. والله غير من قبيل خممت على بالك، كنت نحوس هكذا ما لقيت sanitaire، قلت سبحان الله والله غير شغل راني في la fac يا خو. هاد الحيوانات ما يجينيوش بزاف، هي واعرة كي يجوا في ال module تاع la cantine. La cantine وين تلقى الغاشي la chaîne على العلم. اسمع يا خو، الشلاضه تاع اليوم راهي تزغد بزاف يا خو، ماشي كيما العوايد. يا ودي كول بالك كاش حلزون، ماشي حلزون ولا الدود normal معليش. انا راني خايف يداكش فكرون خو تصرالي كيما صرات له البارح الماح. واش بيك فكرون هذاك يابس كي عدو كسر له سنانو اخو. هي la fac normalement يقراو عباد كبار، وصح كاينين عباد كبار بزاف، وشنو مازالهم هكذا. Deuxième troisième راه كاع ال sujet. خلينا نخدمو نديكم انا نكسرو عليها هادية. يا كيما راك؟ والحاجة اللي تعجبني في la fac هي الاساتذة كيفاش يتهلاو في les étudiants تاعهم، surtout يامات ال soutenance. السلام عليكم c'est l'encadreur. اوه لا سلامه وليدو، هاي ليك ال mémoire تاعي شوفها برك اذا راهي مليحة. ودي درتها في ورق بيضة. انا عماه روح روح راهي مليحة خو، روح راهي مليحة c'est bon. لا تسماني نهضر لداخل على ال contenu. Mais انت صامت يا خو، والله غير dérangement يا خو. ها هو ثقيلة هذه معمره ب les informations خو. روح روح ها هو ناجحة، راك ناجح ان شاء الله. روح اعطيك الصحة c'est l'encadreur. Malgré tout تبقى la fac parmi les meilleurs moments اللي نجوزوهم في حياتنا. بقى لي نقول لكم ان شاء الله تتسقم الاوضاع تاع الجامعة الجزائريه. لحقنا la fin تاع الحلقة تاع اليوم، ما بقى نقول لكم كالعادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعش.